بكتاب مولانا الجليل لاحت لنا قصص الزمان، عبر وآيات حوت نورا أطل على الجنان. هي سلوة للمؤمنين تلك الحكايا الطاهرات، فيها الأماني سافرات حقا بصدق. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا بكم أعزائي المشاهدين إلى حلقة جديدة من برنامج حكاية ومغزى. ما هي القصة التي حدثت بعد آية عظيمة؟ سنتعرف على هذه الآية وهذا الحدث وهذا الوجل أي الخوف بعد هذا الفاصل. إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون والذين هم بآيات ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. حينما نزلت هذه الآيات سمعتها أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها وأرضاها، قالت: يا رسول الله، أهم الذين يشربون الخمر ويسرقون؟ فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم: لا يا بنت الصديق، وإنما هم الذين يصومون ويصلون ويتصدقون ويخافون ألا يتقبل منهم ويسارعون في الخيرات. حياكم الله يا جماعة. الموقف الذي حدث مع أمنا عائشة رضي الله عنها ومع النبي صلى الله عليه وسلم بعد نزول هذه الآيات، لو استخرجنا المغازي من هذا الموقف حتى فعلا نعيش مع الآيات. احنا هدفنا ترى من البرنامج ليش؟ ان كل آيات وكل أجزاء جزء نعيش معاه ونتدبر ونصل بالتالي إلى مرحلة التدبر الكبرى. شوف هذه الآيات كيف يا أبو حسين ولهانا الإخوان، كيف تحكي حال المؤمنين الصحابة، يصلون يصومون يصدقون، عبادة، إحسان في العبادة، ومع ذلك خوف ألا يتقبل الله عز وجل منهم. عكس حالنا تماما، سوء في العمل، إسراف، تقصير، ومع ذلك فيه ما في خوف، وكان الواحد ضامن نفسه انه في الفردوس الاعلى من الجنه، ما في ذاك الخوف. يعني ابو تميم كانك تقول يعني الواحد لا يغتر بعمله، لا يغتر. هذا اذا كان في عمل، هؤلاء عندهم عمل وخايفين أن لا يقبل منهم، فما بالك اللي عمله قليل وبضاعته مزجاة وعنده تقصير وعنده إسراف لك عليها والنية وأمور قلبية فيها دخن وفيها خلل، ومع ذلك راكن وكأنه ضامن أنه في الفردوس الأعلى من الجنة. وذلك الله عز وجل يقول أن المؤمنين الحق: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله إيش يصير؟ وجلت قلوبهم. هي حكاية الوجل هنا، وجلت قلوبهم، وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. تجد المؤمن دائما على وجل من الله عز وجل، يخشى الله يقبل. طب أنا ليش فعلت هذا؟ طب أنا ليش لو هذه النفس اللي هو والله عز وجل في موضع يحذر الآخرة. شفت الحذر والخوف؟ الله أكبر. نفس لما أقول لك ترى دير بالك من طريق هذا ترى يطلع لك أي واحد، يرجو رحمة، فحذر وجل خوف. يحذر الآخرة. يحذر الله. إخواني، يعني الصحابة كانوا إذا فعلوا الذنب الصغير يظنوه من الموبقات، والمنافق والذي له خصلة من النفاق، نسأل الله العافية والسلامة، آمين. نسأل الله العافية والسلامة، إذا فعل الذنب الكبير
الذنب الكبير يظن أنه مثل الذباب، إذا أتى على أنفه قال به هكذا. من أجل ذلك يا إخوان يعني نخاف من الله عز وجل، ونخاف يا إخواني. علي بن أبي طالب يقول: لو أعلم أن الله تقبل مني حسنة واحدة لاتكأت عليها ولدعوت بها ولتمنيت الموت بعدها، لأن الله عز وجل يقول: إنما يتقبل الله من المتقين. هذه الآيات ذكرنا بأهمية قبول العمل الصالح عند الله عز وجل، وكيف كان خوف الصحابة رضوان الله عليهم ألا يتقبل منهم. ابن عمر رضي الله عنه وأرضاه كان يقول: لو أعلم بأن الله تقبل مني سجدة واحدة ما كان غائب أحب إلي من الموت. الله. سيدنا عمر بن الخطاب ماذا كان يقول؟ كان دعاء دائما يكرر يقول: اللهم اجعل عملي خالصا صوابا. تدري عمر بن الخطاب في آخر حياته طبعا النبي صلى الله عليه وسلم بشره بالجنة ورأى قصره في الجنة، وكان عليه خطان أسودان من شدة، وما عد النبي صلى الله عليه وسلم من المنافقين لما كان يسأل حذيفة بشريات لعمر وهو حي. قبل أن يموت كان يقول لابنه عبد الله: يا عبد الله ضع رأسي على التراب. فعبد الله كأنه يقول أن أبي في سكرات الموت ولا يعي ما يقول، فأعاد الثاني قال: يا عبد الله ضع رأسي على التراب، ولم يأخذ بقول أبيه. في الثالثة: يا عبد الله ضع رأسي على التراب لا أم لك. فعلم أن أباه يعي واعي، فوضع رأس عمر على التراب، فقام يمرغه في التراب ويقول: ويل عمر وويل أمه إن لم يغفر له الله. سيدنا عمر يقول الكلام هذا، احنا شو نقول؟ أيضا السيدة عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها وارضاها حينما نزلت هذه الآيات وأشكلت عليها ماذا فعلت؟ ماذا صنعت؟ توجهت للرسول صلى الله عليه وسلم وقالت: يا رسول الله، وهم الذين يشربون الخمر، هم الذين يسرقون. أشكلت عليها الآية، فذهبت إلى العالم الأول معلم البشرية محمد صلى الله عليه وسلم وسألته هذا السؤال، عندها إشكال وسألته هذا السؤال، فأجابها النبي صلى الله عليه وسلم وبين لها المغزى والمقصود من هذه الآيات. وهذا واجب علي وعليك وعلى كل مسلم يا أخي. تيجي عندنا بعض الإشكاليات، بعض القصور في بعض المفاهيم، مو عيب إن الواحد يسأل، هذا أمر الله لنا. فاسألوا نعم الله عز وجل فاسألوا أهل الذكر، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. الآن الواحد منا يا إخوان إذا مرض دنيوي وحس بتعب في جسده يذهب ويبحث عن أفضل الأطباء. طب يا إخواني حصل عندنا إشكال في ديننا، اذهب وابحث عن أفضل العلماء واسأله واستشيره، لأن الله عز وجل يقول: فاسألوا. الناس ما تفتي في البنيان ولا في الطب ولا في الهندسة ولا في كذا، لكن لجدينا ما شاء الله يعني إلا من رحم الله. كمل يا شيخ نايف. أيضا يا إخواني في لطيفة جميلة لما الرسول صلى الله عليه وسلم سألته عائشة وأجاب عليها، ما قرعها ولا عنفها، بالعكس تحبب إليها وتلطف إلى زوجته بأجمل العبارات. يا سلام. قال: يا بنت الصديق. يعني أثنى على أبوها، منهج رد عليها بأسلوب جميل، أثنى عليها. وهذا منهج في التعامل مع الزوجة. لما تجي بتجاوب على زوجتك ولا بتتكلم معها، ناديها بأحب الأسماء إليها، واثني على أهلها، اثني على أهل بيتها، مثل ما أثنى النبي صلى الله عليه وسلم على أبو بكر، قال: يا بنت الصديق، رد عليها بأدب وبلطف، وأثنى على من؟ على أبوها. وتميم، شفت المنهج النبوي في التعامل؟ يعني أنا أعتقد أن الناس والأمة أجمع لو طبقت هذا المنهج النبوي في التعامل الإنساني، يعني أعتقد حلت المشاكل هذه الآن، حتى ما يحدث حتى من خلافات اجتماعية، في طلاق وفي مثلا شقاق وفي أموال وإرث وغيره. شيخ منصور كأنك ودك داخل بس بنختم وياك. الله يرضى عنكم. سبحان الله، يعني النبي صلى الله عليه وسلم حل إشكال عند عائشة رضي الله عنها، وهو أن أهل الفسق والذين يشربون الخمور ويشربون يعني يفعلون منكرات أن يأتيهم وجل في قلوبهم. يا إخواني ترى المعصية إذا أتت على القلب تقسيه ولا تجعل القلب، نسأل الله العافية والسلامة، يتأثر. الله عز وجل يقول في سورة المطففين: كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون، إلا أن يشاء الله عز وجل ويهدي صاحب هذا الذي يعني سارع في المنكرات وأقبل عليها، هذا إلا أن يشاء الله عز وجل في هدايته.
أما أهل الإيمان فهم دائما في وجل ودائما في خوف ودائما في خشية. أسأل الله بمني وكرمي أن يجعلنا منهم. إذن من خاف أدلج، ومن أدلج بلغ المنزل. ألا وإن سلعة الله غالية، ألا وإن سلعة الله الجنة. ما هي الآية أو الآيات التي استوقفتك في هذا الجزء؟ الله عز وجل يقول عن الخلق أجمعين: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ما خلقك الله عز وجل عبث، ستعود إلى الله عز وجل. أمنية يتمناها المقصر في هذه الحياة الدنيا حينما يرى سكرات الموت، يقول: حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. فرصة للعمل ما دام هذا القلب ينبض. هذه هي الآيات التي استوقفتهم. يا من تشاهدنا الآن، ما هي الآيات التي استوقفتك في هذا الجزء؟ شاركنا الآن عبر هاشتاج حكاية ومغزى. بهذا أعزائي المشاهدين نصل وإياكم إلى ختام هذه الحلقة من برنامجكم حكاية ومغزى. نلقاكم قريبا في حلقة جديدة. حتى ذلكم الحين لكم مني ومن فريق البرنامج أجمل تحية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكتاب مولانا الجليل لاحت لنا قصص الزمان، عبر وآيات حوت نورا أطل على الجنان. هي سلوة للمؤمنين تلك الحكايا الطاهرة.